بداية الحلقات تفضلوا. بس انا اليوم انا استفيد البيت بيتكم اكيد، والدار داركم، قعدة العيد وحلاوة العيد، والاخوة كمان بعد الحلقة ان شاء الله تنضموا لنا علشان قعدة العيد ان شاء الله. نسمع ما علينا يا حبيبي ما علينا للفنان طبعا الكبير ابو اصيل ابو بكر سالم بصوت اسامة الخزان. وما علينا يا حبيبي ما علينا من كلام الناس ما كنا درينا. ما علينا يا حبيبي ما علينا من كلام الناس ما كنا درينا. لو يقولوا عننا مهما يقولوا، لو يقولوا عننا مهما يقولوا، انتهينا عاد لحنا لا بدينا، انتهينا عاد لحنا لا بدينا. نحملها معانا كلمة العذاب نرميها ورانا، كلمة حب نحملها معانا كلمة العذاب نرميها ورانا. وما يهزك ريح يا مركب هوانا، ما يهزك ريح ما يهزك ريح يا مركب هوانا. طول ما نحنا على بحرك رسينا، طول ما نحنا على بحرك رسينا. يا شواط الشوق رسينا والأماني فوق رسينا، يا شواط الشوق رسينا والأماني فوق. ناجي الليل والنجمة وطول الفجر والنسمة، ناجي الليل والنجمة طول الفجر والنسمة. ومن كلمة على كلمة رسينا يا شواط الشوق رسينا والأماني فوق رسينا، يا شواط الشوق رسينا والأماني فوق. نلاقي الليل والنجمة وطول الفجر والنسمة، نلاقي الليل والنجمة وطول الفجر والنسمة. من كلمة على كلمة رسينا، ومن همسة رضا لنا الأماني، ومن همسة رضا لنا الأماني. وهمسة حب تروي ما روينا، وهمسة حب تروي ما روينا، وهمسة حب تروي ما روينا، وهمسة حب تروي ما روينا. ما يهزك ريح يا مركب هوانا، ما يهزك ما يهزك ريح يا مركب هوانا. طول ما نحن على بحر
بحرك رسينا طول ما نحن على بحرك رسينا. والتو رائع. لا اسلم. شوفوا لي يعني الاستاذ مالك هو مبدع دائما صدق والله العظيم. خلينا نتجامل الحين نملي القناه. خلاص وكملوا لي حلقه بعدين. شكرا لك وشكرا لا انت الابداع انت يا استاذ. الله يحفظكم الله ويخليك. يخليك. عوامل نجاح اي فنان بتكون ايش؟ يعني مالك انت اولا كم لك في هذا المجال؟ طبعا يعني مجال جديا انا بداتها الهوايه في حوالي يمكن 2008 2009. ايوه. بس بداتها جديا من 2010. يعني بدات اتعلم في 2008 2009. في 2009 بدات أيوة. اتعلم، ولكن بداتها كعمل وكهوايه وكتقدم للناس في 2010. انت قلتي سبب نجاح، نرجع للسؤال حقك. سبب النجاح التواضع. بيكون هو مجموعه من العوامل اهمها التواضع. التواضع، لانه اذا واحد شاف نفسه واختار